السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم من قناة فورماجو. بعتقد الكل بيعرف جبنة تشيدر لأنها من الأجبان الأكثر شعبية في العالم، لكن عمرنا تساءلنا شو أصل جبنة تشيدر؟ اليوم من خلال هذا الفيديو راح نتعرف على جبنة تشيدر، أصلها ومنشأها وطريقة صنعها. خليكم معنا. بيرجع أصل صناعة جبنة تشيدر إلى قرية تشيدر في مقاطعة سومرست جنوب غرب إنجلترا، وبيحتوي مضيق تشيدر الموجود على حافة القرية على عدد من الكهوف اللي وفرت درجة حرارة ثابتة ورطوبة مثالية لإنضاج الجبنة. أقدم نص ذكر فيه جبنة تشيدر بيرجع للقرن الثاني عشر على الأرجح، بعد ما عثر على وثائق بترجع لعهد الملك هنري الثاني من عام 1170 ميلادي، واللي بتوثق عملية شراء كمية من جبنة تشيدر. في القرن التاسع عشر ظهرت معايير التصنيع الأولى لجبنة تشيدر بفضل رجل الحليب من مقاطعة سومرست جوزيف هازدينغ، واللي أطلق عليه اسم أبو تشيدر لأنه قام بتحديث نظام إنتاج الجبنة. مصطلح جبنة تشيدر مستخدم على نطاق واسع وما بيملك تسمية منشأ محمية من الاتحاد الأوروبي. مع ذلك في عام 2007 ميلادي تم تسجيل اسم تشيدر فارم هاوس كمنتج يحمل حماية لاسم المنشأ المميز للمنتج BDO من الاتحاد الأوروبي. يعني لا يمكن أن يستخدم اسم تشيدر فارم هاوس إلا للجبن المصنوع تقليديا من الحليب المحلي في 4 مقاطعات، وهم كورنول، ديفون، سومرست، ودورست، الواقعات جنوب غرب إنجلترا. لصناعة جبنة تشيدر بالطريقة التقليدية يستخدم حليب البقر من المراعي المحلية، وبنحتاج 10 لتر حليب خام لصناعة كيلوغرام من جبنة تشيدر. بيتم تقليب الحليب لتوزيع الدهون بالتساوي داخل الحليب، وبتنضاف المنفعة اللي بتساعد على تخثر الحليب الطازج. ولفصل الحليب المتخثر عن مصل اللبن بيتم تقطيع الناتج إلى مكعبات صغيرة باستخدام سكاكين من الفولاذ المقاوم للصدأ. بيتم تسخين الخثارة ومصل اللبن إلى 40 درجة مئوية لجعل الخثارة صلبة، وهاي العملية بتأثر على مستوى الرطوبة في المنتج النهائي، واللي على الأغلب حوالي 40%. وبتتطور البكتيريا وبتتكاثر، وبيتم فصل مصل اللبن. بنوصل هون لأهم عملية في صناعة جبنة تشيدر، وهي تقليب حبات الخثارة وتقطيعها وتشكيلها على شكل قوالب مستطيلة. بيتم تقليب القوالب عدة مرات والضغط عليها لاستخراج المزيد من مصل اللبن، وبهاي الطريقة بينتج خثارة أكثر كثافة وبيتغير قوامها. بيتقطع الناتج لرقائق صغيرة باستخدام طاحونة، وبيتم تمليحه يدويا باستخدام الملح الجاف للحفاظ عليه. بعد هيك بينضغط الناتج باستخدام قالب وزنه 25 كيلوغرام وبينترك طوال الليل. في الصباح بيتم غمس القالب في ماء ساخن لتنعيم حواف الجبنة وإزالة آثار القماش، وبيتم معالجتها بمواد نباتية. بعد الغمس في الماء الساخن يستخدم قماش قطني للسماح لقالب الجبنة بالتعتيق تدريجيا وتكوين قشرة، وبتنضاف بطاقة توضح تاريخ الإنتاج ووزن قالب الجبنة. من المعروف أنه جبنة تشيدر تتصنع باللونين الأصفر المائل للبياض والأصفر البرتقالي إذا أضيفت له التوابل أو المستخلصات النباتية. وممكن إضافة الألوان الصناعية في صناعة جبنة تشيدر بشكل عام. على الرغم من أنه معظم الإصدارات التجارية تباع معتدلة وخالية من القشور، إلا أنه جبنة تشيدر فارم هاوس التقليدية عادة ملفوفة بقطعة قماش أو مغلفة بالشمع. بتميل التشيدر الملفوفة بقطعة قماش لتطوير ملمس متفتت ورائحة ترابية، أما التشيدر المغلفة بالشمع بتكون رطبة وأكثر نعومة. بيتم نقل قوالب الجبنة إلى الكهوف الموجودة في المنطقة، واللي بتوفر درجة الحرارة والرطوبة المناسبة لتعتيق جبنة تشيدر حوالي 98%. وتعتبر الرطوبة عامل مهم في ضمان أنه البكتيريا والأنزيمات بتتحرك بسرعة أكبر، واللي بيلعب دور كبير في نكهة جبنة تشيدر.
بيكتسب قالب الجبنة نكهة مميزة من خلال أخذ الخمائر الطبيعية والبكتيريا من الجو في الكهف، وبيتم تقليب قوالب الجبنة وتفريغها من الهواء خلال فترة التعتيق. تختلف خصائص ونكهة جبنة تشيدر فارم هاوس باختلاف العمر، وبتتقسم ل3 أنواع، وهاي الأنواع: ميلو تشيدر وبتتعتق من 4 ل 6 شهور، ماتشور تشيدر وبتتعتق من 10 ل 12 شهر، وفينتج تشيدر وبتتعتق من 20 ل 24 شهر. استخدامات جبنة تشيدر كثيرة ومتعددة، وبتدخل في الكثير من الوصفات على مستوى العالم، ومن هاي الوصفات الصلصات الخاصة باللحوم والأسماك، وبيدخل بأغلب أنواع الساندويش، وممكن يدخل بالسلطات. تحتوي جبنة تشيدر على نسبة عالية من السعرات الحرارية، وبتحتوي على العديد من الفيتامينات والعناصر الغذائية زي الكالسيوم والحديد والزنك. بتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم. ما تنسوا تشوفوا الوصف وتستنوا فيديو الأسبوع الجاي وبنفس الموعد.